ايه ده؟ ايه الهدوم اللي انت لابساها دي؟ انت مش عارفه ان انا جاي؟ طلقني. فاضل لك 3 ايام. وانا مش عايزه اعيش معاك ولا يوم واحد. كده بقى يبقى هتخسري كل اللي اتفقنا عليه. معلش، الاتفاق اتفاق. طبعا الاتفاق اتفاق. وانا مش عايزه اعيش معاك ولا يوم واحد عشان قرفت منك ومن نفسي ومن العيشه معاك. ايه رايك بقى؟ اكيد طبعا العيشه في الحاره وحشتك. العيشه في الحاره انضف منك. بتغلطي ها؟ بتغلطي. شوفي يا هلا، انت مش فاهمه حاجه خالص، بس عشان انت عزيزة عندي جدا أنا بقى هفهمك مرة تانية. بس المرة دي حط الكلام ده على أفودنك يا بنتي. البني آدم مننا هو اللي بيحط نفسه في المكان اللي يستاهلها، وانت للأسف حطيتي نفسك في المكانة دي. يعني قبلتي ان انت تبيعي لي نفسك بفلوس، قبلتي تبقي جاريه عندي مش زوجه. فاوعي اوعي اوعي مره تانيه تطلبي حق غير حق الجاريه. يلا يلا اتفضلي غيري هدومك، انا مش هطلقك. انا بحب يا هاله اكل التفاحة لغاية اخرها، بحب اخد حقي كامل. يلا يلا غيري هدومك. عملتي ايه؟ ارتحت؟ حاسه اني اول مره النهارده اخد حقي من الدنيا، واخد حقي من اي حد اذاني، وسقيته من نفس الكاس اللي دوقهولي. حاسه اني بقيت قويه، اول مره احس بالشعور ده. اسمعي تعالي، عايزاكي تملي البيت كله بخور، وكمان عايزة مية وردة عشان الأسياد بسرعة. فستان عندي وكلمي عمير، قولي له ان انا عازمه على العشاء النهارده.
قلبي مقبوط كده ومش مبسوطة. مش مهم تبقي مبسوطة، المهم انك تبقي مرتاح. طب والنبي ده كلام؟ في حد يبقى مرتاح ومش مبسوط؟ اه، لما يكون مش محتاج حاجة وما بيمدش ايده لحد. دي عندك حق. انا بجد كان نفسي محلي ده يبقى بحر مالي وتعبي. ده كان حلمي وانا صغيرة، يبقى عندي محل زي كده. بس كان عندي حلم تاني كان بالنسبة لي اهم بكتير. ايه هو؟ كنت بتحلمي بايه؟ كنت بحلم بحد يحبني، ياخدني في حضنه، يطبطب عليا، يحن عليا. وقتها كان الحلم ده صعب قوي، انت عارفه طبعا. لحد اول ما شفته، اكتر بني ادم يا عاليه كان حنين عليا. لما كنت بتخنق ولا ببقى متضايقه كان بينسيني الدنيا. أقولك على حاجة، أول مرة خدني في حضنه، الهوي الهوي مش هنسى اللحظة دي عمري. خدني في حضنه يا بنتي علي، حسيت إن هو خدني في حتة تانية، عالم تاني مش على الأرض، عالم حنين وطيب وكله أمان وحب. يا حبيبي الله يرحمه، الوحيد فعلا اللي حسسني بالامان. بس زي ما انت عارفه احنا موكوسين، الدنيا استكترت عليا ورجعت تاني لوحدي وخايفه. انت مستنيه حد؟ ممكن يكون مخفي حسني ده، عايز ايه دلوقتي ده؟ على فكرة انت طلعتي احلى بكتير مما كنت تتخيلي.